تشوفوا واش راه صاري في العالم. الندرة بدأت تمس حتى أوروبا، حتى الدول المنتجة بدأت تمسها الندرة في بعض المواد. إذا الإنسان اللي يبغي يمشي رافع راسه ويقول كلمته، إيه، لازم يضمن التغذية نتاعو. إذا كنت تحوس يعني تدافع عن المستضعفين وعن الدول المستضعفة وتقول كلمة الحق وانت قابضينك بالتغذية نتاعك. نتمنى إن شاء الله باش كل التدابير التقنية اللي تكلمنا عليها سابقا تطبق، لأنها هي الحل باش نوصل 9 ملايين. ما بعاد بزاف على الاستقلال الغذائي نتاعنا، ما بعاد، خصنا برك غير خطوات نديروها ونديروها بيقين.